لوين نازلين؟ استنونا بالسيارة. كيف بدك نستناكم؟ جبتونا حتى قبل ما نفطر. اتركونا نتمشى لحالنا، نقعد بنفطر على البوسفور. كيف بدهم يتركونا؟ مصطفى إذا بيتركك كل جسورة اسطنبول بتدوريهم بيوم واحد. يا حسرتي، من اللي أنا يا دوب أطلع نقطة ببحرك مرت عمي، بتدوري البلد بيوم واحد. عسية. إيه شو حكينا حبيبي مصطفى؟ قصدي إنها بتعرف اسطنبول منيح. اسكتي قبل ما أقصلك لسانك وأدفنك تحت الأرض، ما بدي أسمع صوتك. أكيد عندهم مكان نقعد النسوان. رح يعلقوا مع بعض، بس أنت أدرى. بتفوتوا بتعدوا بدون ما يطلع حسكن، عم تفهموا شو عم بحكي؟ وإلا بقيمة الدنيا وما بحطها. أهلا وسهلا. أهلين فيك. تأخرتوا وانشغل بالنا عليكم. طريقنا طويل. كيف صحتك طمني؟ نشكر الله، بعرفك، أخي طاهر كليلي. تشرفت فيك، قلنا فترة طويلة بنشتغل سوا، وزرت البلد أكثر من مرة بس ما التقينا أبداً. ببقى بالبحر، ما بروح على البيت كتير. اسمحوا لي هلأ أقدم لكم إيشن، هي بتكون بنت عمي وبتشتغل معنا بالشركة. إيشن بعرفك، مصطفى كليلي، صاحب شركة الرمل. أهلا وسهلا فيك. أهلين فيكي. بتعرف شغلة؟ على فكرة فيدات كل الوقت بضل بيحكي عن البحر الأسود. مشكور. وبيحكي قديش مبسوط بالشغل معكم كمان. لزقت بإيد جوزي وما عاد تتركها الحرباية. هلأ بتشوفي كيف وفي وفي وفي، لك لا تروحي تنزعي لهم شغلهم بولدنتك. السلام عليكم. عفواً؟ ما بينقال عفواً بعد السلام عليكم، بتقولي وعليكم السلام. أنا آسية كاليلي ومصطفى بيكون جوزي. هيك لكان، ما كنا بنعرف رح يجيبك معه. أصر علي مصطفى، حب يجيب مرته وبنته معه لهون لحتى نغير شكل، وأنا مستحيل أرفض له طلب لجوزي. شرفتينا مدام، أهلا وسهلا فيكي. أنا فيدات صاير. يا أهلا وسهلا، شرفت بحضرتك. هي الحلوة بنتكم؟ ايه بنتنا بالم. مرحبا حبيبتي. أهلا وسهلا، شرفتنا. أهلين عمو. بتعرفي يا أمورة إنه أنا كمان عندي ولد أصغر منك بشوي؟ أهلا وسهلا يا خالتي. شكرا، أهلين فيك يا ابني. وبعدين رح نقضيها تأهيل وتسهيل. شو نسيانين الشغل؟ يلا خلينا نخلص أمورنا. تفضلوا. تفضلوا. لهنيك.